لحظة شوي. شريستي، أنت شو بدك بهالسؤال؟ كاران، أنا رح جاوبك عنه، لأنه أكيد خالة جانكي لحالها اللي بتعرف الفاعل. شو؟ ريتا، أنت شو عم تحكي؟ جانكي؟ خالة جانكي؟ خالة جانكي عم تحاول تقول شي قصة، شوفي. ما فهمت. خالة احكي لنا، هي على شو عم بتأشر؟ ما فهمت. في شي زعجها يا جماعة، بس يا ترى شو هو؟ اهدي خالة جانكي. خالة جانكي شو عم يصير معك؟ اهدي شوي. شو عم يصير؟ على مين عم بتأشر؟ خالة جانكي على مهلك. جانكي شو عم يصير معك؟ خالة جانكي عدي، لا تتعبي حالك، خليكي مرتاحة، عدي لا تتوتري، اهدي. خالتي شوي. لحظة لحظة لحظة، جيبوا لها كاسة مي بسرعة. خالتي ارتاحي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.